راس المحنة. جميلة، جميلة. نعم. ما شتيش الفرشيطة تاعي؟ الفرش كلهم في الكوزينة. لا، ما نهضرش على الفرش تاع الماكلة. نهضر على تاع ال dentifrice هذيك. خص القرد غير الورد، يعني كاش ما عندك سنين باه تبروسيهم. يا ما نهضرش على تاع الماكلة انايا، نهضر على تاع قلت لك ال dentifrice مدايرهم spécialement لحواجبي. درك جيت باش نمشطهم ما لقيت ما كان والو. ما شفتهاش، ما على باليش وين هي. انت يا ديما هكا كيما يقولوا ما حافظه الميم يحفظك، ما شفتش ما على باليش ما. عيسى انا حافظه الميم تحفظني يا اخي، تعرفني حقانيه. كاش نهار شكيت منك بكريه يا اخي، بكري كنت منظم لاباس عليك، حاجة اللي تحطها في بلاصتها. بصح درك سامحني، من اللي ديت la retraite وانت مقلب الدنيا سافله على عافلها. شوف يا سيدي، وهذا قلنا كلمة صبحنا في ظليمه ولا واش؟ مش تنغز الدب وتتدرج ورا البردعه. سمعت؟ تاخذ براي عيسى، روح كمل شرب قهيبتك وروح تخدم. بابا حناني هكا مقال يضربك شوية هوا. واش حابة تخلصي مني ليه ليه ولا واش؟ فهمتي؟ مالا شوفي كي عندنا فيها هكا تاع شغل، مالا هنا يموت قاسي. ها هاني قاعد. ها يا سيدي عيسى. عيسى اخرج عليا خير من نعلي صوتي جيران بكل يسمعوا. واش بيك هذا؟ واش كاين؟ ضربك الجن ولا واش؟ واش هذا؟ بالعقل على راحك يا سيدي، بالعقل يعود شوية يتقطع لك عرق وانت نحصل في جرتك. هاني رايح، هاني رايح طرطيق. كالم صبري. أنا ليلوى طالعة نصورة نصورة يما انت دوك ما يهديكش ربي وتخليني نرقد. صباح ربي انت تعيطي واش بيك يا يما؟ ياه هاك فاطن جوز عاوني في الطابله. تانيت جوز بي واحد même pas مغسل وجهو يبدا يخدم. تاسي وعينك ما يقلقوكش، ارقد بكري ونوض بكري، سمعتها؟ اخويا اعطيني صواري ضم راسك، اعطيني صواري ندير والا راه ندخلك السبيطار. راني ما نقول لك. ما تقول لي ما نقول لك يا ودي، بالعقل بركة. بالاسمع يا ترجع لي دراهمي درك يا تكمل حياتك في السبيطار. واش من سبيطار هذا يا ودي؟ حنا قهوة ما بيناتناش دراهم. ادخل ادخل نحكيو لداخل، اشرب قهوة ونحكيو على هذا. اشرب لا قهوة لا والو، ما تلعبهاليش بالقهوة. انا درك ندي دراهمي، قلت لك يا ندي درك. درك نتفاهموا، يا هضروا بالعقل نبقاو نهضروا برا. هيا ادخل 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 ادخل، يا رواح تفضل ادخل ادخل. مرحبا بك مرحبا بك. هيا عنتري مرحبا بك. تفضل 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 اخويا تفضل. الدار دارك يا سيدي، تفضل تفضل تفضل. ها تفضل، ما تقلقش روحك. شوف دقيقة ونرجع لك. ها ما تقلقش درك نولي. ها مرحبا بك مرحبا بك. هاني هاني نولي درك نولي درك نولي. هاي يا خويا هاي قهوة، الله الله عليك، تطيح الزرزور من فوق السور. شوف شوف شوف، الله الله. هاي يا خويا مرحبا بك يا سيدي، قهوة الله الله. تفضل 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 تفضل. تفضلك. قل لي هذاك اللي في الكادر واش تسي عيسى الخضاره؟ هذاك نسيبي، هذاك منور الله الله. ما شاء الله سي عيسى انسان ما شاء الله، مولا خير كبير، عاوني شحال من مرة. ايه ما شاء الله ما شاء الله. يعني قلت لك يا خويا احنا عيله ما ناكلوش عرق الناس، خاطينا هاد الفوربيات هادي. انت قبيل قلقت وقريب ضربتني. صح يا انت راه خويا ماشي هك. يا كيما يقول المثل الرجال برجال. ايه الله يا سيدي كي عاد السي عيسى نسيبك زين نصبرك عليك شوية. يا خويا دير في بالك باللي حاجتك راهي مقضية. يا سيدي سامحني اللي خشمت راسي معاك، دركا راني متضمن معرفة الرجال كنوز. الله يسلمك يا خويا ومرحبا بك في كل وقت. زيد فضلك. الله يسلمك يا عنتر. تفضل تفضل اخويا، تفضل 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 تفضل. حبك باللي خالو ولا يسكرو كبير، كل نهار يعض واحد، كل يوم حكاية. يا ويلو نهار يطيح في يد مول الفول تم نعتلو الزنبع وين يتباع. حسام حسام وش بيك وش صرا؟ وش اللي وش بيا هذا؟ جيت لقيت زوج قاعدين يتقابلوا، مالا دخلت روحي زعما باش نفرقهم ونسلك بيناتهم. واحد عطاني من هنا والاخر يضربني من. واش راح ندير؟ يا اخي قلت لك شحال من مرة ما زيدش تدخل روحك، قال لك ما تخالط النخاله ما ينقبوك الدجاج. ايه اش راح ندير انا؟ الله غالب تفرد بركة. ايه كاش ما جا عندي ضيف ولا واش؟ جا صلح خويا شرب معايا قهيوه. جا معاه. امير روح ماما غسل وجهك وغسل فمك. ايه باين عليك بلي هذا هو النط. روح ماما روح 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 غسل وجهك. والله ايه المهم واش درتي لنا غدا؟ شطيطحه. شطيطحه منين جاك اللحم؟ شطيطحه بصل وطماطم. ايه سمعني الخضرة في الطابله ونزيد نلقى الخضرة في الدار هنا. احمد ربي اللي لقيتها، الناس ما لقاوهاش. ايه ما لقاوهاش. ضربوني يا خويا، ضربوني ضربوني يا بونسبة، حقروني يا مبرة بونسبة، برا برا. واش اخويي صلوح، ها طحت في يد مول الفوله، نعت لك الزنباع وين يتباع. ياي واش نقول لك يا اختي، تا واش نقول لك، جاي قاطع الطريق ويخرجوا ليا زوج بالسناسل وزوج بالسكاكن. ياي شفت معاهم نقرب لا لا، نوخر لا لا، شافوا معايا ويتحاماو فيا وندور ليهم ونطيح فيهم السطر قنطة ونجيبهم سبتة. زيادة الكاراتيه كي كنت صغير طيحتهم الكل. خالو ولا جاكي شان على بالك كل والله. كون ما جيتش نعرفك يا خروب بلادي نقول عليك بنان. ايا بركاني من الكذب والتلفليف تاعك، وقول لي هادو الناس اللي يسالوك الدراهم كيف دير معاهم؟ واش راح ندير معاهم؟ ندير معاهم والو. واش راح ندير معاهم انايا؟ شحال يسالوك بصح خالو؟ سالوني شي حاجة كبيرة، هما برك مكبرينها مدورينها ما نعرف نفهمها، لا كان والو. لا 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 لا. والسيد اللي جا قبيل ها باين هو برك باين يسالك الملاين، كيف راح دير درك معاهم؟ ندير معاهم والو. واش راح ندير معاهم؟ لا انا حتمت عليهم يسلفوني، انا طلبتهم ما عطاوني الدراهم، نقول لهم لا لا، وزيد ما كانش دليل، اللي عنده دليل يجيبو. ايه عليها راحت النية. ايه فهمت، راحت النية وفسدوا القلوب، وعاد واحد ما يسلف لواحد. صح، الناس بزاف راه يتسلف، مدايره حاله بالسلف. واش ولا لا هذا تاني الهضرة عليا والمعنى على جارتي ولا واش؟ لا لا انا نهضرها لك طول في وجهك. ها ايه ولاه ما سلفتلكش ذهبية، ويا عجبه خاتم ذهب استخسرت تشريهولك. دابا فهمت، حبي يقول على تهضري على جال ذهبك. ها حسبتيني بعتو. وكي ما بعتوش يا عيسوس وين راهو؟ رهنتو فهمتي، وقلت كي ينوب عليا ربي نخرجهولك. يا السبع، يا سيد الرجالة، ها حرام تتعلم منه. لا انا حارق الجوامع انا. حبس هنا ما تروحش، حبس. هادو باينين باللي جايين على جال تلف الراي هذا. اذا كان على تلف الراي هذا نخليهم يكسروا لي باب داري ولا؟ يا عيسى. هذا كل بسببك يا وجه النحس يا غراب المشوم. يا مجاو مجاو يا مجاو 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 مجاو. شكون هادو اللي جاو؟ شكون هادو يا اخي؟ ما جاوش عليا انايا يا ولدي. لا عليك لا حتى واحد، لا عليك لا حتى واحد. اما جاوش والله ما جاو، سامحونا المتفرجين الكرام، الممثلين اللي كنا نستناو فيهم ما جاوش، مانيش عارف ذاك السبب واش، والله ماني عارف. على كل حال نتمنى لكم رمضان كريم ان شاء الله.